Donc, bonjour à tous. اليوم باش نخدموا على production numérique بال logiciel SketchUp. باش نعملوا TP1, la création de volume élémentaire simple، حاجات simples هكايا كيما مثلا cube، cylindre، cornet، pyramide، واهم حاجة باش نعمل زاده مستطيل en 3D. Donc كيفاش هذايا تصير؟ Donc نجي لهنا اول حاجة باش نخدمو ال cube مثلا، نجي لل cylindre، donc rectangle، نجي ل l'outil rectangle، ناخو مثلا هنا نعمل la forme de مستطيل متاعنا، نجي لل push، l'outil push والا pull، ننزل عليها، نجي لهنا ننزل عليها، نهزها الفوق، نهز ال souris الفوق شوي، تظلي 3D. Donc نجي ندور هكايا نرى فيها 3D من جهة الكل، من اللوطة، من الفوق، ومرها الكل، ça va. باهي، نجي نلونها par exemple marron. Donc ندورها لينا باش تكون الكل en même couleur، donc marron، زيد على الجناب كيف كيف ال couleur de marron. Donc هذايا هو l'outil الاولى cylindre. Donc من بعد باش نعمل قلت سيلندر، شبيني حط cylindre؟ L'outil نتاع مستطيل، عملنا مستطيل. باهي، rectangle. من بعد نعمل un carré، cube، donc اللي هي بال outil، même outil cylindre، نجم نجيبها من غادي كيما نجم نعمل contrôle R، donc ونختار مربع. ديما عيني على ال dimensions انا وشنيا باش يعطيني. Donc اخترت هكايا، donc نجي لهنا ونطلع ال carré وبين ال carré متاعنا، et bon، donc نجي لهنا نلونو par exemple en rouge، لوطا rouge، donc غير نجي في ال forme من الفوق، بعد في ال forme على جناب كيف كيف rouge. Donc هذايا المستطيل نسينا من الفوق المستطيل والمربع. Donc به كملنا المستطيل والمربع متاعنا. تويكا باش نتعدو لل cylindre. Donc باهي، باش ناخو l'outil déplacer باش نهزهم. Donc ناخو l'outil cercle، نجي لهنا par exemple، هو حاجتين: يا نجي من ال centre يا نجي من اي بقعة لهنا. البلاصة اللي ننزل عليها هو وحده وحده يعطيني l'arc متاعي. مثلا استناني نبعد شوية على هذوما، exactement جيت هكايا عطاني هذا. باهي، عطانيش هذايا. Donc cylindre forme cercle، عملنا دايرة. Donc من بعد نجي لهنا لل pull والا ال push، l'outil pull ولا ال push، نطلعها قد مطلوب مني في ال TP، نطلع هكايا، نصغر هكايا كيما مطلوب مني. Donc عيني ديما على ال dimensions. نجي لهنا مثلا نختار ال marron ونلونها بال couleur ال marron زادا هيك. كملنا ال basique هذوما، donc حاجات ال basique والسهلين هذوما. Donc كهو، تويكا نتعدو لل أصعب شوي، un cornet. Donc نفسخ هذوما، نتعداو نعملو cornet. نجي لهنا نختار كالعادة cercle، l'outil cercle، donc نجي نعمل cercle على روحي. من بعد شنيا نعمل؟ ناخذ les crayons، نجي من نقطة ال centre نطلع الفوق، الارتفاع متاعي تجيني، نحاول نستويها، ديما نحاول نستوي، على قد ما يكون مستوي على قد ما يكون صحيح. ومن ال centre نجي الأقرب نمشي على ال ligne ال vert، ريتو، ومن بعد نجي لهنا نعدي هكاي. شوف كيف عملت. شبيه؟ استني، بال ligne من هنا نعمل، ناخذ ال ligne، من بعد لنا نعمل ال ligne تاع هي هكا، صحيح. من بعد نجي منا لهنا نعمل another ligne. Donc عملنا forme متاع مثلث. من بعد نجي نمتع نقول follow me، follow me، ريتوها؟ والا هاي follow me والا suivez-moi بالفرنسي. Donc نختاروها ونجي لهنا نقول له تبعني يا معلم. Donc من الاول هو باش يدخل بعضه، خاطر شي tout simplement c'est bon، جيت هاكا. Tout simplement كي يبدا مشو مستوي بالكدا، علاش قلت لكم مستوي المثلث؟ المثلث مش يستوي بالكدا، كي يتبع بعضه. هذايا هاي كي تجي 3D، هذايا يسمى cornet، forme de cornet. باهي، تويكا باش نعملو forme pyramide. كيفاش؟ باهي، نجو هنا شوية، نهبطو هكايا عليه من الفوق ونجو هنايا هكايا هنا باش نعملو لهنا. باهي، نرجعو لل rectangle، القاعدة متاع pyramide un carré والا. Donc من بعد باش نجيبو les crayons متاعنا باش نعملو تقاطع هكايا في وسطو. باهي، باش نجي في وسط هالمربع ونطلع هكايا ونجي لهنا نعمل نربطهم كل point بالزاوية الأخرى، كل زاوية بالزاوية الأخرى، وندور هكايا كيف كيف لهنا، ناخد كل زاوية نربطها بالزاوية الأخرى وكملنا. هذا هو، مثلا نختار couleur de vert. باهي، donc نزيد ندور نختار couleur اخر. Donc هذه هي الحكاية الكل. عنا هذايا cornet وهذايا pyramide. باهي.